هل تعلم أن بعض الطيور مثل طيور النورس وطيور الوقواق تستطيع النوم أثناء الطيران؟ لكنها لا تنام نوما عميقا كالنوم الذي نعهده، بل إنها تدخل في حالة من نوم نصفي أو ما يعرف بالنوم أحادي الكرة الأرضية. في هذه الحالة ينام نصف دماغ الطائر فقط، بينما يبقى النصف الآخر يقظا للتحكم في الطيران والملاحة، مما يسمح لها بالبقاء في الجو لفترات طويلة، خاصة أثناء الهجرات الطويلة التي قد تستمر لأيام. تبدل الطيور بين نصفي الدماغ بشكل دوري لضمان استمرار طيرانها بشكل آمن. هذه القدرة المدهشة تعد مثالا رائعا على تطور آليات البقاء لدى الطيور.